بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. إذا خلال هذه السلسلة ديال لي فيديو غادي نقوموا بتصحيح دي بروجي ضمن سلسلة مايكروسوفت وورد 2016 مايكروسوفت اوفيس سبيسياليست وورد 2016. هذه الفيديوهات ستساعدكم بطبيعة الحال في التحضير لاجتياز الامتحان الإشهادي مايكروسوفت اوفيس سبيسياليست وورد في لا فيرسيون 2016. إذا في هذه لا سيونس ولا في لا بروميير سيونس غادي نقوموا بتصحيح لو بروجي 1 اي لو بروجي 2. غادي تلقاو هاد لي بروجي هادو مع هاد لو دوسيي objet des projets غادي تلقاو اللين ديال تيليشارجمون ديالهم في لا ديسكريبسيون de cette vidéo. Donc غادي نبداو ب le projet 1. Donc double clic pour ouvrir le projet. Donc le projet ديالنا تيتكون من لو دوكيمون. هاد الدوكيمون فاش غادي نشتغلوا وعندنا لي طاش اللي خصنا نصايبوا في هاد لو بروجي. دونك غادي نخدموا بواحد الطريقه اللي هي اننا غادي نحاولوا نسيباريو نفراكسيوني هاد لو دوكيمون. غادي نقسم هاد لو دوكيمون باش تبقى عندي هاد لاباج اللي فيها لي طاش تبقى فيكس هنايا لتحت، و لوطخ باج اللي فيها داك لو دوكيمون يبان لينا هنايا الفوق باش نديرو هاد لي طاش هادو. دونك كنسيليكسيوني كنكليكي في لاباج اللي فيها لي طاش، كنمشي لونغلي افيشاج وكنكليكي على لا كوموند فراكسيوني. فوالا كوم سا كتفراكسيوني لو دوكيمون ديالي. عندي لي طاش لتحت وعندي لوطخ لو ريست ديال لو دوكيمون هنا الفوق. دونك نجاوبو على لا طاش 1. Au bas de la première page, trier le tableau en fonction de champs produits par ordre croissant. غادي نقلب على لو طابلو اللي غادي نتريي اللي كان في au bas de la première page. هذا هو لو طابلو اللي غادي نتريي en fonction de champs produits، يعني على حساب هاد الكولوم برودوي. دونك بور سولا خصني نسيليكسيوني بعدا لو طابلو. دونك باش نسيليكسيوني لو طابلو دونك خصني نكليكي على هاد لا كروا نوار بور سيليكسيوني tout le tableau. دونك اون فوا كنسيليكسيوني لو طابلو كتبان ليا هاد لي زونغلي اللي هما ديناميك. لاحظوا مزيان راه ما كاينينش هنا، ولكن ملي كنكليكي على كنسيليكسيوني لو طابلو تيخرجوا ليا هاد لي زونغلي ديناميك création de tableau وعندي mise en page de tableau. دونك باش نتريي هاد لو طابلو كنمشي لميز اون باج في لوتي دو طابلو، في لو جروب دوني عندي تريي. دونك كنكليكي تريي وكتافيش ليا هاد لا بواط دو ديالوج. دونك جو فو كريي هاد لو طابلو على حساب لو برودوي، على حساب هاد لو كولون. هاد لو شون هذا لو تيب ديالو تكست، دونك كما كتشوفوا لو تيب تكست، و لوردر عندي كرواسون. دونك غادي نكليكي على كرواسون و نكليكي على اوكي. فوالا هو لو طابلو ديالنا تريا. دونك هنايا لي زيليمون اللي تيبداو بلو كاركتير ا من بعد بي سي اكسيتيرا. غادي ندوزو لا طاش 1 باردون لا طاش 2. configurer le tableau tarif et produit de manière à ce que les titres des colonnes se répètent sur la page suivante. دونك كما كتشوفوا الطابلو ديالنا بادي هنايا او با دو لا بروميير باج، ولكن لا كونتينيتي ديالو كاينه في لا دوزيام باج. يعني الكماله ديال لو طابلو كاينه في لا دوزيام باج، ولكن هاد الكماله ديال الطابلو ما فيهاش لون تيت. يعني الا بغيت نمشي نشوف لون تيت خصني نرجع لا بروميير باج. يعني بغينا دابا نعاودو هاد لي برودوي، هاد لون تيت ديال الطابلو تعاود هنايا في لا دوزيام باج. دونك بور سولا donc كنسيليكسيوني لون تيت ديال الطابلو توجور في ميزون باج ديال لونغلي ديناميك ديال لي طابلو. في لو جروب دوني عندي هنا لا كوموند ريبيتي لي ليني دون تيت، كنكليكي اوتوماتيكمون راه غادي تعاود لون تيت في لا دوزيام باج. ها هي لا تاش 3. Dans la page 2, créer un tableau à partir du texte, date de création, jusqu'à le nombre 77. Ce tableau doit comporter 5 colonnes, couvrant toute la largeur de la fenêtre. Je vais نقلب على le texte اللي كتبدا ب date de création. Voilà, هي date de création حتى le nombre 77. وغادي نسيليكسيوني هاد لو تكست.
بغيت نرجع دابا هاد لو تكست غادي نرجعكم ان طابلو غادي نمشي لانسيرسيون طابلو insérer un tableau dessiner un tableau convertir le texte en tableau هذه هي لو كوموند اللي بغيت نحول واحد النص لجدول كنكليكي هنا كنختار لو نومبر دو كولون عندي هنا 5 كولون غادي نختار 5 كولون largeur de colonne بغيت يكون colonne converti toute la largeur خص هاد يعني هاد الطابلو خصو يشد toute la largeur de la fenêtre يعني غادي نختار ajuster à la fenêtre غادي نكليكي بالنسبه لا séparation séparer le texte يعني le texte ديالك il est séparé par quoi واش بtabulation la point virgule ولا autre ودير هنا le caractère هنا في هاد الحاله le texte ديالنا il est séparé avec les tabulations غادي نختار tabulation وندير OK voilà la tâche 4 dans la page 2 à droite de mode lecture insérer une note de bas de page غادي نمشي la page 2 à droite de mode lecteur هنا غادي insérer une note de bas de page وهاد لا نوت شنو غادي نكوبي فيها غادي ندير فيها هاد لو تكست هاد لا غومارك غادي ندير فيها هاد لا غومارك دونك باش ندير هاد لانسيرسيون ديال لا نوت دو با دو باج غادي نحيد لا فراكسيون باش ما نلقاش مشكل انويلي لو فراكسيون حتى نانسيري هاد لا نوت ونرجع لا فراكسيون دونك كنسيليكسيوني لومبلاسمون فاش غادي ندير لا نوت وغادي نمشي لريفيرونس انسيري اون نوت دو با دو باج فوالا وكيعطيك هنا باش تكتب لا نوت ديالك وكان هنا غادي ناخذ هاد لا غومارك باش نحطها هنايا فوالا دابا ممكن نرجع فراكسيون voilà la tâche 5 dans la zone située entre le paragraphe décrivant le mode de lecteur غنمشي لا باراغراف اللي هي مود دو ليكتور هنايا اللي هي لا باراغراف فليسباس سيتويي اونتر هاد لا باراغراف مع لا بروغراماسيون سيكونسيل يعني هنايا اجوتي ان دياغرام دو بروسيسوس سامبل غادي ناجوتي واحد لو دياغرام avec le nom processus simple en chevron وغادي نانسيري فيه هاد لو تكست ليكتور aléatoire mode pause augmenter le volume دونك غادي نمشي لانسيرسيون Smart Art و لو تيب ديال لو غرافيك هو بروسيسوس وغادي نقلب على بروسيسوس سامبل اون شيفرون دونك بروسيسوس سون فليش ماشي هذا بروسيسوس سون فليش هذا اون شيفرون هذا فيرمي هذا هو لو غرافيك ديالنا غادي نسيليكسيوني وغادي ندير اوكي فوالا وهنايا غادي نكوبي هاد le texte de gauche à droite première اللي هو ندير copier وغادي نديرو de gauche à droite copier copier voilà غادي نحيد ديك البوان اي لي غيومي فوالا حنا جاوبنا دابا على لو بروجي 1 دونك غادي نمشيو دابا لو بروجي 2 double clic pour ouvrir le projet 2 de la même manière غادي نفراكسيونيو هاد لو دوكيمون نمشي لاباج اللي فيها لي طاش وندير فراكسيوني نكليكي ندير فراكسيوني وغادي نجاوب على لا طاش 1 insérer le contenu de fichier accueil.doc situé dans le dossier objet des projets après la ligne horizontale vers le milieu de la page غادي insérer هاد le fichier يعني le contenu ديال هاد le fichier المحتوى ديال هاد le fichier غادي insérer فين après la ligne horizontale vers le milieu de la page غادي نقلب على la ligne horizontale في la partie هاد هذه
هذا هو لا لين هوريزونتال. ابري يعني هنايا ابري هاد لا لين غادي نانسيري فيه هاد لو فيشي accueil.docs. غادي نمشي للانسيرسيون، يعني كنختار لومبلاسمون هو الاول، كنمشي للانسيرسيون دون لو جروب تكست في لا كوموند اوبجي، غادي نختار تكست دان فيشي، وهنا كنقلب على l'emplacement de ce fichier. Donc le fichier situé dans le dossier objet des projets, là هو le dossier ديالنا هو le fichier accueil.docs. ندير insérer et voilà. La deuxième tâche, appliquer l'effet biseau arrondi adossé à l'image de la tasse, du thé, le sachet et la fleur. هذه هي l'image اللي بغينا نديرو ليه هاد l'effet. دونك كنسيليكسيوني ليماج باش نافيشي ديك لونغلي ديناميك هنايا الخاصه بلي زيماج. دونك لاحظوا مزيان كنكليكي كتخرج ليا هاد لونغلي ديناميك فورما دو ليماج، وغادي نمشي لإيفي ليفي بيزو. هنا كنقلب على لو نون ديال دونك بيزو اروندي، ولكن خاصني داك اروندي ادوسي. arrondi à dessus هذا هو l'effet. donc غادي cliquer voilà. La tâche 3, déplacer l'image contenant la tasse de thé, le sachet et la fleur juste au-dessus du titre. غادي déplacer هاد l'image juste au-dessous de titre، يعني غادي نحطها لتحت ديال هاد لو تيتر لو تي vert. Donc غادي ناخد ديك ليماج، دونك كوبي، نمشي لومبلاسمون ابري لو تيتر، غندير كولي، pardon, donc annuler, voilà, couper, voilà. La tâche 4, ajouter l'image boule de T vers .jpeg située dans le dossier objet du projet sur le texte dans l'encadré. غادي نقلب على le texte dans l'encadré. هذا هو le texte encadré. sous هذا le texte غادي نانسيري هاد l'image هادي. غادي نمشي دائما l'insertion image cet appareil، يعني غادي نانسيري واحد l'image qui appartient à cet appareil، يعني enregistré sur cet appareil. و de la même façon غادي نقلب على l'emplacement ديال هاد لو فيشيي ديالي. دونك غادي تشوف نتا لو دوسيي فاش درتي هاد لو دوسيي ديال لو بروجي اوبجي دو بروجي، وغادي تختار ليماج بول دو تي فير بوين جي بي ودير انسيري. باردون دونك راه سيليكسيونيت هنايا، دونك نورمالمون خصني سيليكسيوني ابري لو تكست، دونك غادي ندير انولي، يعني خصني نحطها هنايا، يعني خصني كليكي في لومبلاسمون عاد ندير لانسيرسيون فوالا. Voilà. La tâche 5, réorganiser le texte dans le graphique SmartArt afin de faire apparaître l'IT vert chinoise au-dessus de la T matcha mélangée. غادي نمشيو لو graphique ديالنا، نقلبوا على لو graphique، هذا هو لو SmartArt، وغادي نبدل لا بوزيسيون ديال هاد لو تي فير شينوا مع لو تي ماتشا ميلونجي. غادي نجيب هذا فوق هاد الاخر. دونك غادي نسيليكسيوني هذا، وغادي نمشيو لميزون فورم. ميزون فورم مع كونسيبسيون دو سمارت ارت هما لي زونغلي ديناميك الخاصه بهاد لي سمارت ارت. عندنا ميزون فورم مع كونسيبسيون دو سمارت، غنمشي لكونسيبسيون دو سمارت وعندي لا كوموند مونتي في لي جروب créer un graphique monter باش نمونتي هاد ليليمون هذا ديال لو سمارت ارت. فوالا الا بغيت مثلا نزلو لتحت عندي ديسوندر اي مونتي. اي فوالا دابا حنا سالينا لو بروجي 1 و لو بروجي 2.
دونك نتلاقاو ان شاء الله في لا دوزيام فيديو اللي غنصحوا فيها لو بروجي 3 مع لو بروجي 4. ميرسي بوكو.